عارف يعني ايه تبقى عايش بس كل اللي جواك مات؟ انا مش تعبان عشان كبرت، انا تعبان عشان فهمت متأخر. العكاز ده مجاش فجأة، كل خطوة مشيتها بعند كانت بتقربه مني. كنت فاكر نفسي راجل قوي، الكلمة كلمتي والبيت يمشي بصوتي، محدش يقدر يعلي صوته عليا. بس محدش قال لي إن الصوت العالي بيوطي اللي حواليك من جواهم. مراتي كانت تبصلي بنظرة بسيطة، مستنية كلمة حلوة، وأنا كنت شايف إن الحنية ضعف. أقولها لها بكرة، أقولها لها لما أروق، أقولها لها لما أفضى. هي مشيت وما سابتليش غير كلمة يا ريت. ابني كنت عايزه يطلع راجل، فربيته على القسوة، ما حضنتوش، ما سمعتوش، كل ما يغلط أكسره عشان يتعلم. كبر واتعلم فعلا، اتعلم يعيش من غيري. بقاله سنين ما بيردش عليا، وأنا أقول هو قاسي، بس الحقيقة هو بس طلع زيي. أصعب حاجة في الكبر مش الوحدة، أصعب حاجة إنك تراجع شريط حياتك وتكتشف إنك كنت موجود بس ما كنتش حاضر. البيت ده كان مليان ضحك، دلوقتي حتى صوت نفسي تقيل فيه. كنت فاكر الرجولة يعني ما تقولش اللي جواك، ما تعيطش، ما تقولش آسف. دلوقتي مفيش حد يقول له آسف غير الحيطان. لو يرجع بيا الزمن مش هغير شغلي، هغير قلبي. بس الزمن ما بيرجعش، ويمكن أقسى عقاب في الدنيا إنك تعيش باقي عمرك فاهم بعد ما كل اللي حواليك مشي.